ضغط عليا بصبعك وشوف الا رجعت كيف كنت راه مازال fraîche، الا بقات طبعة صبعك فيا راه فاتني الوقت بلا ما تشرينيش. هاد الخطوط البيض اللي كتشوف هي النكهة الصح. الا كان غير حمر بلا دهن راه غادي تاكل بحال الصباط ماشي ستيك. هاد الدهن هو اللي كيخلي ستيك ناجح. شوف اللون ديالي مزيان، الا كنت حمر وقاصح خدني، الا وليت بني ولا كنلمع راه قربت نخسر، هرب مني. انا الزبدة الحقيقيه. الا شفتي مكتوب زيوت نباتيه رجعها للبلاصه دابا، راه غير كذوب في التغليف. الزبدة الحقيقية غير قشده والملح وصافي. متبقاش تشري زيت الزيتون في البلاستيك الشفاف، الضوء كيخسر الطعم والجوده. الزيت الصحيح خاصو يبقى محمي ومغطى مزيان. حرك علبة البيض قبل ما تخلص، الا لقيتي شي بيضة لاصقه لتحت راه مكسورة وكتسرب، ما تخلاش لدارك.